يجب على المسلم أيها الإخوة أن يكون حريصا على الصلاة، بل يجب عليه أن يجعل الصلاة رقم واحد في حياته بعد التوحيد. الناس ضيعت الصلاة كثيرا اليوم، فالواجب على أهل الإسلام أن يجعلوا الصلاة في أول أولياتهم بعد توحيد الله جل وعلا، هي الركن الثاني من أركان الإسلام. فالذي يضيع الصلاة ماذا بقي لك من الإسلام؟ إيش بقي لك من الدين؟ يقول عليه الصلاة والسلام: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. ثم الصلاة يجب أن تكون في المساجد. بالنسبة للرجال يجب أن تصلي في المسجد، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول للرجل الأعمى: إذا سمعت النداء فأجب. فما بالك بالرجل الصحيح اللي ما في الشيء؟ فالواجب يا إخوة الحذر من التفريط في صلاة الجماعة وفي الصلاة في بيوت الله جل وعلا، والواجب المبادرة إلى الصلاة في المساجد. فبادروا واجتهدوا، فهذه الدنيا كلها ساعة ثم تنتهي. فالله بالحرص على الصلاة، والله المستعان. نعم.